خاوتنا هذا خونا كل يوم كل جماعة في الحراش عنده كاع les modèles تاع الطيور ما شاء الله. خونا العزيز الله يرضى عليك نسقسيك هذا واش d'accord اسمح لي خويا العزيز الله يبارك الله يبارك خونا. خونا هذاك واش ما راك هذايا؟ نعم Central Africain. الله يبارك الله يبارك. خاوتي في calopsitte خونا هادو ما شنو هادو؟ سورة موزمبيق. سورة موزمبيق الله يبارك. هاي الله سيدي سورة موزمبيق هادو ما خاوتي couple هادو. هادو couple الله يبارك. bec rosé هادوك من les pinceaux ياك الثاني. pinceaux هاي الله ما شاء الله الله يبارك يا خاوتي. محبي ال bec croisé خاوتي يا مليك. خويا واش راك؟ ça va راك مليح؟ الحمد لله. راك صايم يا اخي؟ ما شاء الله يا خويا راه يبكر. قول لي تعرف الطيور يا اخي؟ فهمنا شوية ال bec croisé واش كاين واش عندكم كاع؟ bec croisé. ايوا croisé صوفي يدير 100,000. الله يبارك. زيد وشنو ثاني؟ نينو كيف كيف. اها الصورة couple دير 1200. الله يبارك عليك. السلام موزمبيق ان بلا bague وكلش باقي 2020 ياك هنا. الله يبارك. ال calopsitte يديروا ال calopsitte 1100 1100 couple يعني 550 الواحد. ordinaire normal ordinaire حاجة عادية. الله يبارك. وليدي تمد لي الرقم تاعك باش يعيطوا لك يتصلوا بك ناس يسقسيوك. ها؟ ها قولي الرقم. 05 05 57 57 07 07 42 42 34 34. بارك الله فيك. حاولتنا اتصلوا بخونا عنده يعني عنده كل سلعه لهنايا واللي يحب ما يعيش ي déplacer كل جمعه راه لهنايا. الله يبارك. وين la mairie؟ عين نعجة خاوتي ما راهوش بعيد ما شاء الله. خونا وكاين سلعه اخرى à part هذه في الدار يعني كاينه même عنده فيسبوك خاوتي les perroquets ما شاء الله. خاوتي يعني ما عندهم سلعه اتصلوا ويتهلا فيكم خونا ما شاء الله. الله يبارك خويا بارك الله فيك ونشوفوك ان شاء الله. سلام الله يسلمك يا زاده لما تلاقينا صحيتكم صحيت خويا العزيز. خاوتنا عندنا في ال agate هذايا ما شاء الله شباب، وعندنا هادو في ال satiné في ال épi هادو نوفمبر 2020 خاوتي اسمع يعني بالك واحد 6 شهور هكذاك 7 شهور ما يبان. هادو couple خونا ولا سيدي femelle mâle؟ نعم mâle femelle couple. الله يبارك. وفي ال agate هذا mâle يا اخي خونا الله يبارك. خونا في ال agate وساموك؟ مازال ما ساموكش. وفي satiné 8 ونص في زوج. الله يبارك 8500 في زوج خاوتي. الله يبارك خونا بارك الله فيك يعطيك الصحة خويا العزيز. خاوتنا عندنا ال jaspe هذا هذا mâle خونا ياك؟ والعمر شحال هذايا؟ هذا زايد 2019 2019. الله يبارك. والسير تاعو خونا؟ السومه؟ السومه والله مازال مازال. السوق تعرف رمضان. صحيح مع رمضان عيانه شوية. مزيره شوية. صحيح خونا بارك الله فيك ربي يجيب السوق. صحيح خويا العزيز. خوتنا عندنا ال militaire هذايا الله يبارك باقي 2020. خونا الله يرضى عليك نسقسيك برك والغنى كيفاش؟ نعم مقنينه ما شاء الله الله يبارك. والسمو ساموك خونا العزيز؟ مازال ما ساموكش. وخونا شحال يكون يلحق السعر تاعو باش المشاهدين يعرفوا برك؟ ها هكذا معليش خونا بارك الله فيك خويا العزيز يعطيك الصحة. خوتنا عندنا فروخه لهنا سيدي ميلاد وكاع des mâles خوتي. خوتي الله يرضى عليك نسقسيك خونا العزيز كيفاش تقدر تعرفوا بلي mâle هكذا وفرق صغير؟ بال collier. بال collier ديالو. الله يبارك الله يبارك. شحال داروا لنا les mâles؟ طالب 5 ونص ما سامونيش. خوتي راه طالب فيهم 5500 الواحد 550,000. الله يبارك يعني سيدي جان اللي حب يربي على يدو خوتي في مقنين ما شاء الله. خونا معليش الرقم تاعك العزيز. هكذا. انا البيض هكذا صغار مازال ياكلوا البيض، يعني شغل باش تصير هما دوك يكسروا البراقه هكذا صغار، mais شنو de préférence تحط لهم البيض باش ما تصير يا خويا. اخي الكريم الرقم الله يرضى عليك. 07 07 97 97 81 81 79 79 87 87. خوتي اتصلوا بخونا عنده des jeunes des mulets، الله يبارك. خونا بارك الله فيك، رمضانك صحيت خويا العزيز. خوتي عندنا les perruches هادو couple خونا فروخه صغار، فروخه صغار. الله الله يبارك. خونا في ال perruche كيفاش تعرف ال mâle وال femelle؟ خنابو هنا في المنقر تاعو، في المنقر تاعو ايوا تكون زرقاء، واذا كانت rose عرف بلي femelle. صحيت الله يبارك. وشحال السومه تاعهم خونا؟ مازال ما ساموش، مازال ما ساموش. والبيع شحال يروحوا هكذا؟ 200 بيعهم، 200,000 تسمى 50,000 الواحد. 100,000 100,000 الواحد 200,000. خوتي ليك فروخه الله يبارك. صحيت خويا بارك الله فيك. صحيت خوتي عندنا les gabonais هذوما ليك ما شاء الله، راهم tranquilles شوية خوتي، يعني ماشي. خونا ولا عمر تقدر تقول لي شحال زعما هكذا à peu près؟ هذا رايح فيها 2 ans et demi، هذا 2 ans et demi الله يبارك، عامين ونص، وهذا عام عام الله يبارك. خونا السومه هذا قلت لي هذا 35 3 ملايين ونص خاوتي، 35,000، والبيع تاعو 45,000 دينار، 4 ملايين ونص. هاوليك عاقل خاوتي ما شاء الله الله يبارك. وهذا خونا هذاك ما ساموش، مازال ما ساموش الله يبارك. خاوتي يعني عاقل هنا ما راهمش يعيطوا بزاف الله يبارك. خويا بارك الله فيك خويا العزيز، يعرفوا برك خوتنا عندنا هذا النوع الله يبارك. خويا قلت لي golden finch، golden finch الله يبارك. يعني قلت لي هذا الحسون الاسترالي. نعم بالعربية، بالعربية اسمه المقنين تاع الاسترالي هذا، المقنين تاع الاسترالي الله يبارك. خونا bon بالك كاين différence بين هذا parce que راه عنده ماسك كحل وهذا الروج، اسمه sûrement بالك كاين mâle femelle هكذا ولا ماشي ال problème فيها. D'accord. La différence ال femelle la couleur تاعها claire شوية، claire شوية d'accord شوية vif الله يبارك. تسمى دوك خونا شغل يقدر يكون هذا ماسك حمار هذا كحل بالك يجي في ال bleu شغل. D'accord صحيح ما شاء الله. خونا راه تاع روج، ال mâle في الروج الله يبارك، وهذه هي femelle في ال noir هكذا ياك. بيض ويحضن عليهم ال moineau هذا. صافي d'accord راني نشوف ال moineau Japon. سما لازم تجيب ال moineau Japon لازم. خوتي وماشي غالي يعني ال moineau Japon غير شحال 40,000 50,000 يعني. 100. اي والله يعني. صافي تخلي هذه تحط البيض ومن بعد تنحيه لها تعطيه لل moineau. Style شغل femelle mulet هكذايا. الله يبارك. بونيشه. الله بونيشه الله يبارك. مباقيين 2020 ياك 2020 ما شاء الله. خونا هادو الغنى لا كاين غنى ما يغنوش يعني حاجة شباح وشابه. Bon زعكا تكبر normalement زيد تطول شوية. صح الله يبارك الله يبارك. خونا والسعر تاعهم هكذا شحال؟ هذو راني طالب فيهم 1200. 1200 يعني 6000 دينار الواحد، 600,000 خوتي. حاجة يعني شابه ما شاء الله الله يبارك. كي ندخلوا نشوفوا حاجة جديدة في الحراش يعني ça fait plaisir. خونا يعطيك الصحة. خوتي عندنا ال jaspe هذايا. قلت لي خونا jaspe double délicieux، noir blanc double délicieux، noir blanc double délicieux الله يبارك. Femelle باقي 2000 ماشي خدمة باقي 2000 ماهيش واجدة. دوك هذه باش نوجدوها كيفاش خونا؟ يكون عندها mâle مليح يغني، يكون mâle مليح يغني الماكلة والدوش الله يبارك. يعني même la taille ما شاء الله يعني. لا الله يبارك جابونيه وكاع خويا. لا تذكاري ما شاء الله. خونا والسعر تاعها شحال؟ 650. 650,000 6500 خوتي الله يبارك. خونا بارك الله فيك يعطيك الصحة خويا العزيز صافطورك. قول لي خويا العزيز بارك الله فيك. 07 93 93 95 90 90 23 23. وين تكون اخي؟ Les Bananiers. Les Bananiers خوتي اللي قريب عليه ولا حب يتصل يدنا يا خويا روح لخونا الله يبارك. وخاوتنا خونا هذا يعني شغل يخدم غير ال jaspe. عنده دوكا فروخه مازال ما كبروش مليح، mais يتصلوا بخونا بالك ت réserver ولا يا خويا ماشي مشكل، parce que جاس بناقص شوية par rapport يعني ال ordinaire ولا. خونا بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا العزيز. طيب السلام عليكم. خاوتنا عندنا ال agate هدايا mâle. هاولك الخضر. هدايا وهدايا هديه femelle ordinaire. خونا الله يرضى عليك، قول السعر تاع ال agate شحال؟ يا اخو عطوني 300 ال agate هذا. 3000 دينار، والبيع مازالوا بعيد شوية؟ ماشي بزاف. ماشي حاجة. وفي ال ordinaire هذه؟ ordinaire هذيك 250. 250 الف، 2500 واجدة. راهي الله يبارك. هنا بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا العزيز. حفظك خويا. خوتنا عندنا satinée لهنايا baguée 2021. خونا هادو كوبلا ولا ما على بالكش؟ يعني مازال خاوتي ما على بالك est-ce que mâle ولا femelle. ما c'est vrai c'est difficile باش تعرفهم يكونوا صغار، يعني بالغناء باش تقدر تعرف. خونا والسومه ساوموك خويا عزيز؟ 450. 4500. خونا ساوموك ولا البيع؟ ساوموك يعني. والبيع شحال normal؟ 5000 دينار خاوتي، يعني الله يبارك. ان بلا bague حاجة اللي حبيبي préparer العام الجاي ان شاء الله يبدا يخدم. خاوتي عنده les perruches منا. خونا هادو adultes لا فروخه؟ فروخه هادو. ها الله يبارك. وهادو السعر تاعهم شحال خونا؟ 100000 للحبه. الحبة 1000 دينار الواحد خاوتي، الله يبارك. هادو ما ordinaire على راس خونا، كاين الهوغول. الله خاوتي هادو في ال ordinaire، وهذاك هاوليك من هيك يبان في الهوغو مورو. هاوليك خاوتي خونا في ال ordinaire 100000 هكذا، والهوغو مورو داك شحال راهو يدير؟ 6500 خاوتي، toujours في la race هذايا. الله يبارك. خونا معليش الرقم تاعك عزيز؟ casquette. double casquette وين راهو خونا؟ هو الله خونا معليش تفهمنا. والله شغل صحيت صحيت. الله يبارك الله يبارك خاوتي، يعني شغل باش تفهموا باللي يعني فيهم حكاية. double casquette خاوتي، شغل راهو في الهيبيز مرات عنده منه ال côté وزوج وردات، يعني ما شاء الله. صحاب les perruches normal تعرفوا انتوما. الله يبارك خويا، يعطيك الصحة على المعلومة هذه. يعطيك الصحة. الرقم تاعك إذا حبيت خونا العزيز نقول لكم satinée. أنا 0 45 0541 99 99 27 27 59 59. اتصلوا بخونا خاوتي اللي يحبوا طيور زينة كاين وال satinée. وخاوتي عنده سلعة في الدار les calopsittes كاين، اتصلوا بخونا يتهلا فيكم. هكذا خويا العزيز، c'est gentil، صاحب دورك صحيت خونا العزيز. خاوتي satinée اليوم الله يبارك راه متواجد في الحراش كيف كيف. هادو ما c'est baguée 2021 الله يبارك. خونا هادو femelle mâle ما بالكش؟ normal femelle، mâle من هنا. صحيح الله يبارك ما شاء الله، ثاني شابين كيف كيف. عنده les perruches منا خاوتي، وعنده في الهوغو مورو هاوليك خاوتي. واش كان يفهم فينا خاوتي خونا من هيك كيف كيف خوت. double casquette هذا ياك؟ الله يبارك. زوج وردات ما شاء الله، الله يبارك. خونا هادو ما في l'ordinaire ثاني ولا في l'ordinaire؟ شحال؟ في l'opaline في l'ordinaire. يلاه شحال هو السعر تاعهم؟ 130 حبه. 130 حبه، 130,000. وفي الهوغو؟ الهوغو 800,000، 8000 دينار. وفي ال satinée خونا العزيز؟ 5000 دينار. 5000 دينار الواحد. البيع ماشي ساموك خونا؟ للبيع. الله يبارك. الله يبارك. صحيت خونا. ماشي صحيت خونا، بارك الله فيك وصحة فطورك. السلام عليكم. صحيت خويا. خوتي عندنا المقنين لهنايا، هادوما c'est des femelles، وهذا من خونا الفوقاني قديم، هذا قديم. الله يبارك. femelle 4000 دينار. 4000 دينار خالتي الانثى. و les mâles خونا راه منا ياك؟ صحيح. نشوفوا ال mâle منا. 400. و les mâles ان شاء الله يديروا خويا العزيز؟ 750. 950. 700. 750. 7500 خاوتي. les jeunes قال لكم راهم غاليين شوية خاوتي. نعم خويا العزيز صحيت. les jeunes نعطيك واحد الزاوج نحكي لك على شوية. بارك الله فيك خويا. هذيك هاد la bague. يباكيوها في l'Europe. صحيت، بارك الله فيك فيها خويا des العزيز. repères هنايا باش زعما حنا نبعثوا لهم. ما شاء الله خويا. فيها des codes هنايا، حنا خاطينا، حنا ماشي متقفين. ماشي متخفين خويا العزيز. كاين des صحيت. كود هذا، انا دخلت الانترنت ما خرج لي والو على كل. ما خرج لك والو. اللي يعرف اي والله. يكونتاكتي مولاه ولا يكونتاكتي الجمعية تاعهم. الجمعية ديالهم تسمى. هذا جاي من l'Europe هذا، يا الله يبارك، ما شاء الله. يعني هذا يميقري خوتي. الله يبارك خويا العزيز. هكذا les gens يكونوا ان شاء الله، برك يطيحوا شي في السومه. هذا كان، بارك الله فيك خويا العزيز، نقول لك صحة رمضانك وصحة عيدك. نعطوا لكم كاع l'équipe. merci beaucoup خويا العزيز، c'est gentil، صحيت. خوتنا، عندنا les siamaises بقراون بقوة عند خونا هنايا، الله يبارك. خونا، هادو c'est des mâles هنايا. والعمر شحال هادو ما خونا؟ 4 شهور. الله يبارك، خونا عنده سلعه، الله يبارك. ها منا les femelles خوتي، ما شاء الله. خويا، قلت لي جايبهم هادو ما منين؟ تمنراست. الله يبارك خوتي، من تمنراست. خونا، السعر تاع ال mâle شحال راهو يدير؟ 350. 350، 3500. وفي الاناث شحال راهم يديروا؟ 320. نعم؟ 320. 320، نعم. الله يبارك. ما دوك هادو خونا تقدر تكوبليهم بيناتهم normal، يخرجوا les sœurs، sinon مع الكناري les mêlés هكذايا. الله يبارك، ما شاء الله. نعم. تعرف انت. ايه ما خونا لازم نسقسي خويا باش المشاهدين يعرفوا يا صحيت. خونا، تقول لي ال numéro تاعك معليش. 06. 06. 72. 72. 42. 60. 60. 52. 52. خونا، دوك يتصلوا بك، وين يلقاوك؟ بليده. بليده. الله يبارك خوتي، خونا في بليده، les intéressés راهم كاين les siamaises بيق على راسهم خوتي. الله يبارك خويا، بارك الله فيك، صحة فطوركم خويا، صحة عيدكم. خوتنا، عندنا ال japonais هذايا، ما شاء الله. هذا هورجي مولا، c'est pour ça يعيط هكذا يا خويا، قلقوا. خونا، الله يرضى عليك، شحال العمر هذا يا خويا؟ هذا عنده واحد 10 شهور. 10 شهور. الله يبارك، الله يبارك. خونا، ما يطيرش هكذا شغل عادي يعني شغل؟ او من حيلو جناح. اه d'accord. معليش نرمي يدي يعني ولا إيه؟ ارمي يدك لك حد يقطع حالك. هكذا؟ لا لا يا خويا، اليويو normal، بصح هذا لا لا. خونا، السعر شحال الله يرضى عليك؟ السعر 35. 300 3 ملايين ونص خاوتي، 35 الف دينار. الله يبارك. يعني هذا يا دوك مع الوقت يولي يدور معاك في الصابلات normal، ما كان لا يستحق حاجة اخي. الصابله ديري. خوتنا، عندنا اليويو هذايا، الله يبارك. خونا، شحال السعر تاع اليويو؟ 800، 8000 دينار. نروحوا منا، هدايا porteur satiné خونا. وفي ال blanc؟ blanc récessif هذا. منا blanc récessif، هاوليك خوتي. وهذه ال satiné. الله يبارك خونا. والسومه شحال خونا؟ récessif 500. ال récessif 5000 دينار. و les porteurs les porteurs؟ 350. 350 خوتي، هم باقيين يعني ب 2021. وهذه هي la marque 19. 19 satiné. ايه، satiné 800. 8000 دينار خوتي في ال satiné. الله يبارك. وهذه مالك خونا؟ ماشي ليا. آه. ها عموله. الله يبارك. هذا ordinaire خونا، وهذا هذا porteur satiné. الله يبارك خوتي، la couleur الله يبارك، راهم باقي 2021. خونا، والسومه تاعو شحال هذايا؟ 200000. 200000، 2000 دينار خوتي. الله يبارك خوتنا، بارك الله فيك. خوتنا، هاي السبه تاع les jeunes، les canaris هادو c'est des jeunes هنا. الله يبارك خونا، شحال هو السعر تاعهم les jeunes؟ نعم، 2500 الكوبله خوتي، 250. عندنا المقنين هذايا، هذا mâle femelle خونا؟ mâle. راهو عويقل او صايم يا خويا، الله راهو صايم. الله يبارك. عندنا خوتي les perruches، عندنا من تحت satiné. الله يبارك. منا ordinaire خوتي، هادو ما adultes او مقنين. الله يبارك. عندنا خوتي، بارك الله فيكم. هادو خوتنا كل يوم كل جماعة في الحراش ثاني خوتنا هادو ما ويجيبوا سلعه ما شاء الله. خوتنا الحراش اليوم راهي ما شاء الله، راهي الله يبارك، سلعه كاينه. خوتنا عندنا سفه هذه تاع les canaris، الله يبارك. خونا عندو فروخ قلت ولا ديميات. اسمها راهم في 5 هكذاك، الله يبارك الله يبارك. خوتي كاين ناس اللي تراسني يقول لك راكم تغبنوا فيهم هكذايا، علاش نغبنوا فيهم؟ يعني السيد باش يبيع من باك اللي يدير راهو باينة يدير في الكاجا، ولا بالك خونا في الدار عنده كاجا كبيرة يحطهم، يعني ما راحش يريحوا هكذا. لا لا خونا إيه خالك ناس راكو تعذبوا فيهم، لا لا في البيع لازم يجوا هكذا. الله يبارك. خونا شحال السومه تاعهم؟ 110000 خوتي، 1100 دينار الواحد، c'est des jeunes يعني. هذا ساتيني من خونا، الله يبارك. وهذا العمر شحال خونا العزيز؟ 400000. ساوموك خونا البيع تاعو، البيع تاعو 4000 دينار خوتي. هذا 2020 يا خونا، الله يبارك. ممكن الرقم تاعك العزيز؟ صحيح. اخوتنا اسمحوا لي، عنده ثاني les perruches طيور سينا اللي يحب ثاني يتصل بخونا. قول لي ال numéro العزيز. 06 06 62 17 17 38 38 43. وين تكون اخي؟ سيدي عيسى. خوتي سيدي عيسى اللي قريب عليه، سيدي عيسى راهم يتصلوا بنا او خوكم شوفوا معاه. خويا بارك الله فيك، هذيك الصحة صاحب طورك. سلام. خوتي قلت لكم اليوم الحراش ساتيني راهو بقوة ما شاء الله، الله يبارك. عندنا هذا في الرخامه، وعندنا هذا يا عادي. هذه حره ميلاني للزعكه. الله يبارك. لا لا ما شاء الله. خونا هادو 21 ولا؟ هذه 21. والله هاي لك la bague خوتي، رخامه هذه 2021 هاي لك ما شاء الله. وهذه كيف كيف 2020 الله يبارك. علاش توجد؟ صحيح. وفرخامه femelle لا mâle؟ femelle. femelle ثاني، الله يبارك. والسعر خونا؟ البيضة طالبين فيها 600. 600000 خوتي. في البيضة هذه 6000 دينار، حنا نعيطوا لها رخامه. وفي ال jaune هذه ما بقاش توجد 700000. 7000 دينار خوتي، 700000 ما شاء الله. خويا نسقسيك برك، وعندك سلعه في الدار في الساتيني هكذايا؟ الله يبارك الله يبارك. خوتنا او عنده سلعه في الدار، دوك نشوف الا عندنا الرقم ديالو وتصلوا بخونا. الرقم معليش خويا العزيز. صحيح. 06 72 76 76 12 12 99. الله يبارك. وين تسكن خويا العزيز؟ الأربعة. خوتي يسكن في الأربعة، السمانة اللي فاتت كنت عندكم خويا. اتصلوا بخونا او عنده ساتيني هذه الخامة الله يبارك شويبه باقي 2020. اتصلوا بخونا يتهلا فيكم خويا، بارك الله فيك. صحيت خويا العزيز، ميرسي. ناصر محبي الطيور خويا العزيز. صحيت هكذا خويا، سلام. صحة. خوتنا عندنا فروخه نينو هامليك، هادو صغار خونا ياك؟ شحال يكون العمر؟ عنده واحد 10 واحد 10 ما الله يبارك، يعني الله يبارك. باقيين بالدوسه. الله يبارك. هادو كيف قلت لي فروخه هادو ما ياك؟ هذا باباهم. هذا باباهم خونا هكذايا. صحيح صحيح. وهادو ما؟ وهادو ولادهم. ولادهم وحده النيشي الاولانية تاع العام هذا، وحده تاع العام اللي فات. خونا الله يرضى عليك نسقسيك، يعني دوك يسال لي ربي النينو يعني هادو تباعوا الفايدة يعني. est-ce que يغني؟ يغني يا الله يبارك. مقنين قادر تلقمو مقنين يغني. يغني هذا فيه 80% مقنين. هكذا راكم تسمعوا خاوتي نينو يعني قال لك chant مقنين، الله يبارك. زايدين في الكاجا. زايدين في الكاجا الله يبارك. وخونا هادو زادوك زعما النينو لو كان كوبليو مع كناريه ولا شغل كاين نتيجة. هو الميلي المخير تاعو مع المقنين classé ال premier. مع المقنين الله يبارك. في الشغل حفاظه. صحيح خاوتي راكم تسمعوا يعني اللي يحب نينو مع المقنين يعني يخرجوا des mêlés قال لك يعني ما شاء الله. الله يبارك باش تعرفوا برك. خونا قولي والسعر شحال؟ اللي عند المشتري. نعم معليش باش المشاهدين يعرفوا برك نينو شحال يدير. هكذا مليون 1200. نعم مليون و200. مليون و200 الله يبارك. الواحد خونا؟ لا لا مليون و200 مع بعضهم. في ثلاثة هكذا اسمع نديروها يعني شحال 400000 الواحد، 4000 دينار خالتي. الله يبارك ما شاء الله. خونا عطانا معلومة يعني باش تعرفوا يعني النينو هدايا. وراه تخدم في النيشي ال troisième. تخدم في النيشي ال troisième الله يبارك. حبات بني العش. وخونا دوك هذا بقي شحال في عمرهم 10 ايام هكذا ياكلوا وحدهم normal. مازال. مازال 20 22 يوم يبداو. ودوك هادو كيفاش دوك كي ترجعهم اللي ما باعوش تديهم للدار كيفاش ياكلوا دوكا؟ توكلهم يماهم. يماهم صح صح. parce que انا في الكناري خونا 25 jours خلاص نطلقهم ياكلوا وحدهم mais 15 jours ولا محال يعني. الله يبارك. خونا. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة، صحة رمضانكم، صحيتكم. السلام عليكم خونا، الله يرضى عليك. هذه واش من la race؟ هادو كاين اللي يقول ايزابيل، كاين اللي يقول برونز. يلاه c'est vrai، شغل في الايزابيل وفي البرونز. الله يبارك. Mâle نعطيك mâle femelle. خونا شحال السعر تاعهم؟ نعم. السعر تاعهم شحال خونا؟ ودي الصغرى طايح ليهم كل مرة. معليش يا اخي، الله يبارك. ما تجيش في نهار تاع رمضان خونا وجاي العيد، الناس هذه هي. لا صح، الله يبارك خونا، بارك الله فيك خويا العزيز. المهم راهم يدوروا من 200 300. يلاه 2000 دينار 3000 خوتي. ما شاء الله خويا، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. خذ راحتك خوتي. السلام. الجاسباني دايرهم 100. سلعة ما شاء الله خونا، هدايا معروف الحراش، يعني كي يجي الحراش يجيب لنا غير سلعة شابة و la race. الله يبارك. اليوم عندنا هنا لوتينو، عندنا روشيمال، هاوليك من هيك خوتي نزوميه لكم. عندنا في الموزايك هاوليك راهو ياكل، وعندنا في الجاسب هكذايا. الله يبارك. قلت لي هادو خوتي كاع فروخه. كاع فروخه. الله يبارك. 5 divisions ما شاء الله خوتي، راهم لي كاع مباقيين 2021 ما شاء الله. كاين S2، كاين simple division، كاين DD double division. خونا قول لي السعر هكذا باش. Bon الموزايك راني داير لها 5.5. 5500. لوتينو 4.5 الحبة. 4500. ولي جات 600. لي جات 6000. 400. 400000. الله يبارك. الله يبارك ما شاء الله. ما شاء الله خاوتنا، هذوما يعني اللي ربي العام الجاي يخدم، يعني حاجة قوة ما شاء الله. خويا العزيز بارك الله فيك، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة فطورك. سلامه. خوتنا هاو في الشباب ثاني، الله يبارك. هذا toujours في الهوغو مورو. خونا la bague هذيك نعم 2019. خونا la bague la couleur كيما الكناري كيف كيف. D'accord صحيح خوتي، باش تعرفوا يعني la couleur تاع الكناري المقنين ولا ال perruche، يعني كاع même couleur. كيما دوكا 2021 راهي في ال violet، يعني même لو كان جا perruche 2021 تلقاو هكذايا. خونا والسعر تاعو شحال ساوي خونا؟ 8000، 8000 دينار. الله يبارك ما شاء الله. خونا بارك الله فيك يا العزيز، صحيح. خوتنا هاونيك مقانن. هذا خونا اسماعيل قاسم روحه اليوم، النص راهو في الاربعة والنص راهو في الحراش، دائما السلعة تاعو من المخانن يعني ما شاء الله. هادو من قلت لي خونا سيدي femelles، هادو les mâles. الله يبارك. ومن هيك femelle ات ياك. الله. والسعر شحال راهم اليوم؟ 4.5 خوتي les femelles 4500 و les mâles 6500 خوتي. عندنا هنايا عندكم اسماعيل ولا يخدم الكناريه، قال لي خلاص نخدم، قال لي نخدم الكناري، قال لي خلاص نخدم كلش. الله يبارك. عامليك خوتنا، عامليك خوتي هذوم باقيين ما شاء الله. الله يبارك. الله يبارك. هاوليك خونا، هذا واش راس خونا العزيز؟ المالين وقبيح كله. الله يبارك عزيز، الله يبارك. صحيح خونا، اعطيني الرقم تاع اسماعيل باش يتصلوا به. انا ما 045 bien sûr 045 هكذايا 35 14 38. خوكم اسماعيل راه معروف خوتي، قلت لك اليوم قسم روحو، نص بعثهم الاربعة والنص راه هنايا خوتي. ال jeunes toujours قال لكم اصبروا لنا شوية، مازال ما بانوش، بالك السمانه الجاية يكونوا خوتي، راهم غاليين بزاف يعني شغل دوك jeune ب 1200 يعني شوية بزاف خوتي، mais بالك دوك الايامات الجايين يهبطوا ان شاء الله. خوتي بارك الله فيكم، صحة فطوركم، صحيت خويا العزيز، صحة. احنا ختموا لكم بالطابله هذه، الله يبارك، يعني راهم عنده كاع الانواع. دوك نشوفوا واش كاين. صديقي هادو ما ordinaire خويا، نعم مازال ما ساوموش. الله يبارك. عندنا منا ordinaire c'est des femelles هادو ما خوتي، هادو موجودين عزيزي. كاين فيهم وعليهم. والسعر شحال راهو؟ السومه؟ 600000، 3000 دينار. خاوتي عندنا les perruches 100000 الوحده، 1000 دينار. اهم ليك 300 كوبله ماشي. ومنا 3000 دينار الكوبله خاوتي راهم واجدين. نزيدو نروحو منا هادو ما c'est des canaris normal. عندنا les inséparables خاوتي، كاين des انا 800 كوبله، 8000 دينار الكوبله خاوتي، 800000. كاين les couleurs عنده هنايا في رايحين في ال blanc ال bleu، يعني كاين ما شاء الله. هادو في l'ordinaire يا اخي خونا. نعم، هادو فيهم واحد opané. صح ال vert هذاك هاوليك خاوتي، la couleur spéciale شويه، هذاك في ال opaline، sinon الاخرين ordinaire. خاوتنا عندنا لهنايا المقنين خونا، هادو c'est des femelles couple؟ couple، الله يبارك الله يبارك. وهادو خادمين déjà؟ عطاونا 33 فيهم. الله يبارك، خادمين déjà هادو خونا؟ خرجوا؟ مازال ما خدموش. هادو سموهم 3 ملايين و300 خاوتي، 33000 دينار. الله يبارك. وهادو خونا شحال؟ 120 الكوبله. هادو ما les bengales ولا les bengales؟ يلاه les mandarins، اسمحوا لي خاوتي. وعندنا هادو ما خويا الدجاج هذا كيفاش؟ هذا تاع البلاد؟ لا لا. اي والله الله يبارك، يعني شبيب صغير و ماش معليش. دوك نشوفوا خونا مليك يعطينا الرقم وندروطون نسقسيوه. الله يبارك خويا، يعطيك الصحة، صحة فطورك. خاوتنا دوك نشوف لكم الرقم تاع خونا هذا، عنده محل ويجي الحراش، اتصلوا به، عنده سلعة هكذا. خاوتنا هاي لك ثاني السلعة ديالو، عنده لكم محل يعني يبيع كلش ويجي الحراش خاوتي. دوك نشوفوا الا مدنا الرقم ديالو تتصلوا بخونا. خونا معليش الرقم تاعك الله يرضى عليك. صح، 05 05 49 41 81 70 70. المحل وين جاي خونا العزيز؟ طريق المير في la montagne. طريق المير في la montagne خوتي، جوزوا لخونا وتصلوا به، عنده كاع الانواع الله يبارك. حتى في الحانوت كاين الحوت كاين. بارك الله فيك خوتي، يعني شغل المحل تاعو فيه كلش، الحوت وكاين هكذا. خويا بارك الله فيك، صحة فطورك. هكذا ناصر محب الطيور خويا العزيز، صحيح. هكذا خوتنا نغلقوا لكم الفيديو تاع اليوم. يعني اليوم الحراش كان ما شاء الله، الغاشي كان بقوة، لا راس لقينا طيور زينة كاينة. المقنين في الجان مازال لقينا يعني إلا واحد برك، قال لكم راهم غاليين شوية، mais إن شاء الله بالك السمانة الجاية يكونوا. خوتي نقول لكم تهلاو في رواحكم، صحة فطوركم، نتلاقاو الجمعة المقبلة إن شاء الله. دوكا نروح نشوفوا مع أصحاب الحمام خوتي دجاج، entre-temps نشوفوا كذلك أصحاب الكلاب، انتظرونا. السلام عليكم خوتي.